كتشوفوا عندي لي فو لو فون، هما هادو لي فو لو فون كيتخدموا بلا بات فويتي اللي كتخدمت معكم. هادو لي طاق اللي ديجا تما درتهم ليكم. دونك بالنسبه لهاد الفيديو يعني بالنسبه للاخوات اللي باغيين يخدموا لي كوموند، بالنسبه لهاد لي طاق كما كتشوفوا عندي هنا 10 بياسات، عندي هنا 10 بياسات. الثمن ديالهم 20 درهم، 400 درهم. انا نعطيكم لاباط ديالو كتطلع رخيصه شويه يعني وتخرجك انك تبيعوا هادو ب 20 درهم. وبالنسبه لي فو لو فون غنوريكم حتى العباره باش خدمت لي ساكل باش تعرفوا، يعني ما ديروش كبار وتبيعوا بهذا الثمن اللي كنقول لكم. انا نعطيكم بالضبط لي ساكل العباره ديالهم. هنايا 24 بياسه، يعني 24 في هذا القياس. هادو تخدموا بهم لي سالي ولي سكري، يعني شي حاجه حلوه ومالحه. بالنسبه لهاد كما قلت لكم هاد لي فو لو فون 24 بياسه كدير 25 درهم. نتمنى ان شاء الله انني قدرت نوصل لكم يعني باش كنخدم انا، حتى نتوما ديروا التجربه ان شاء الله وتوفقوا فيها. دونك دابا غادي ندير لكم نخدم لكم لاباط ديال صابلي اللي هي شويه رخيصه. وفو لو فون غنخدم معكم بلاباط فويتي اللي كنت ديجا خدمتها معكم. هاد هي نفس هي لاباط اللي خدمت لكم بها وكديرها في كونجيلاتور. دونك انا خدمت بها باش تشوفوها. دونك بالنسبه للباط صابلي اللي غنخدم لكم به اليوم هو هاد الزبده ديال التوريق. هذه اللي غتجيكم بالنسبه للاخوات اللي باغيين يخدموا لا كوموند، كتجي اقتصاديه. هنا عندنا في المقادير غنخدم بنص المقادير، عندنا 90 غرام ديال هاد النوع ديال الزبده، يعني تكون واخده درجه حراره المطبخ. ندير مع قويصه ديال الملحه، غندير مع 70 غرام ديال السكر كلاصي، صافي. كنبدا نخدم الزبده مع السكر كلاصي تتولي لنا بوماد. دونك ملي كنخدم بهذا النوع ديال لي مارغرين كندير واحد المعلقه ديال الزيت باش يجينا مقرمش شويه الباط صافي تجينا مقرمشه. لي معلقه ديال الزيت، كنضيفو بيضه كامله، هذا البيض ديجا تيكون مغسول. هنا بالنسبه للفورس عندنا 175 غرام ديال الفورس. هنا كنخدمو مزيان البيض والزبده والسكر كلاصي. حيت ملي غنضيفو دقيق ما نبقاوش نخدمو، فقط غنجمعو. من بعد ما كتولينا الزبده الخليط ديالنا كيولي رطب بوماد، كنضيفو دقيق دفعه واحده اللي هي 175 غرام ديال الفورس. صافي كنبداو نجمعو على هذا الشكل هذا بالاصابع. نتمنى الصوره تكون واضحه. دونك كما كتشوفوا بعد ما ضفت 175 غرام ديال الدقيق
الا كانت كتلصق لكم بحال هذا الشكل هذا كما وقع لي انا كتبقى كتلصق يعني مازال خاصها دقيق. دونك غنضيف ليها تقريبا، انا ندير لكم بالمعلقه باش تشوفوا. انا دابا غنضيف معلقه ديال الدقيق، معلقه ديال الدقيق بحال لي مارغرين هاد ديال التوابل، ماشي بحال الزبده ديال البواطه وديال لابار. كما كتشوفوا يعني بعد ما زدت المعلقه الاولى مازال غنزيد المعلقه الثانيه. انا تعمدت نزيد المعلقه باش نقول لكم المقادير بالضبط شحال زدت ليا. دابا كتبان لي هاد المقادير كافيه فقط 175 غرام، زدت على 2 معالق مع الجمعات. هاي الجمعات ديال لاباط صابلي يا اين فوا حطينا يدينا ما كتلصقش لينا في يدينا. دونك في هاد الحاله كتعرفوا لاباط صابلي راه ولات واجده. هنا غنشدو لاباط صابلي وغنويو عليها فيلم اليمونطير وندخلوها الثلاجه تبقى ساعتين 3 سوايع ماشي مشكل. تبقى حتى اون سيمين في الثلاجه ما يوقع لها والو. غالبا تنخدم بها انا اون سيمين كتبقى في الثلاجه، ماشي في المجمد فقط غير في الثلاجه. دونك هنا كما قلت غنويو عليها فيلم اليمونطير صافي ونحتفظ بها في الثلاجه تتجمع لينا باش تجينا ساهله في الخدمه. بالنسبه قبل ما نمشي الثلاجه، بالنسبه للطريقه ديال لي طارت تلقاو الرابط ديالو في صندوق الوصف، غنخلي لكم في صندوق الوصف يعني باش الفيديو ما يجيكمش طويل. فقط غنقول لكم لاباط ديال الساخن اللي خدمت به، هذا 8 سنتيم القطر ديالو 8 سنتيم، وهنايا عندنا 2 سنتيم يعني 8 سنتيم على 2 سنتيم. يلا نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا لي فولوفون كيفاش كيتخدموا. دونك هذه بنات هذه لاباط فيتي اللي كتخدمت معكم، اللي غتلقاو الرابط الطريقه ديالها في صندوق الوصف، غنخلي لكم الرابط. كنحتفظ دابا بالمجمد وغنخدم معكم. دونك كناخذوا العجين ديالنا كنرشوا مكان العمل، كنسرحوا العجين ديالنا بهذا الشكل هذا. حاولوا ما ترقوهاش بزاف باش تبقى محافظه في الطياب ديالها، تبقى محافظه على الفريطاج عفوا. دونك بعد ما سرحت العجين يعني قلت لكم ما تسرحوهاش بزاف باش تبقى محافظه على الفريطاج ديالها. غناخذ هذا الساخن هو عبارته حتى هو فيه 4.5 القطر ديالو 4.5 باش يجيو كيجيو حلوين، ملي كيجيو صغار كيجيو زوينين. دونك كما قلت لكم دابا غادي نبداو نقطعو. نحاولوا نمشيو قادين فاش العجين ما تضيعش لينا، ما يجيش فيها الضياع بزاف. كتجي زوينه البنات هاد لاباط، كيجي فيها الفريطاج زوين. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوها، اكيد غتجيكم مزيانه. شوفوا ما كيبقوش عندنا الضياع اللي شيت بزاف. دونك في هذه الحاله ما كنجمعوش لاباط في العجين ديال لاباط فيتي، ما كنجمعوش بهذا الشكل، فقط كنحطوه بحال هذا الشكل هذا. كنحطوا العجين فوق عجين باش تبقى محافظه على الفريطاج صافي. كنخليوها ترتاح نعاودو نقطعوها. هنا بعد ما قطعنا العجين غادي ناخذوا لاطه نفرشوا لها بابي كليسون وغنحطوا العجين الاولى غنحطوها هنايا. غناخذوا بيضه كامله يعني مطربه، وغندهنوا غندهنوا العجين من الفوق وغنحطوا من فوقها عجين الثانيه حتى هي نفس الشيء، غندهنوها بالبيض
العجين الثالثه غنقطعوها بهاد، يا اما كيكون دائري ولا عندي انا هاد مشنفين من الجناب، عندي رقم 20. ولا كان عندك عادي ديريها عادي وقطعيها هكا صافي. المهم العجين الثالثه غادي نقطعها من الوسط. انا نوريكم الشكل ديالها. غنجيب هاد الشكل هذا وغنديرها هي الثالثه وغادي ندهنها من الفوق. كما قلت لكم غندهنها بالفوق باش يجي فيها الدوغي. ها هي الشكل ديالها، ها هي 3 طبقات، العجين الاولى الثانيه الثالثه. يعني هذه للوسط هي اللي غادي تكون فيها الحشوه، سواء مالحه لا حلوه. بالنسبه للفرن كما كتسمعوا انا خدمته كنسخنو مزيان لاباط فيتي. كتبغي الفرن يكون ديجا سخون، اون فوا كتخشيو اللاطه نقصوا العافيه باش تعاونها هذيك الفيطاج يطلع مزيان. واللي عنده الفران ديال الفونتيلاتور مزيان كتجي طيبه من الجناب ومحمره. حتى لو بغينا مثلا نقطعها بهذا رقم 30 لان كبر من سميتو كتجي مزيانه حتى هي. الا كانت عندنا الحشوه كثيره كتجي بهذا الشكل هذا. المهم نتوما لكم الاختيار، انا كنعطيكم مجموعه ديال الافكار في الاخير اللي يعجبكم ديروه. الا بغيتو ديرو حتى ديال جوج ماشي مشكل، انا نوريكم واحد ديال جوج. مثلا هذه دهنت هي الاولى، عفوا هذه دهنت هي الاولى، يعني الثانيه العجين الثانيه حتى هي غادي نحاول تقدر من الوسط صافي نديرها من الفوق. فقط غندير جوج طبقات انا نوريكم. انا درت غير جوج تاع هذيك كتجي زوينه لان اصلا كتطلع من كتدخل الفرن كتطلع. دونك هذه جوج عندكم الاختيار، الا بغيتو ديروا ديال 3 ولا جوج كيجيو بجوج مزوينين. قلت لكم هاد العجينه ما كبانش، ها هي درت وحده فوق وحده حتى هي نفس الشيء. غادي نشوفوا الخامه ديالنا دقيق ونخدموها. دونك دابا غندخل العجين ديالي الفرن ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها. كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال لو فو لوفون والفون دو طارت. هذا الشكل درتو مربع. شفنا ان شاء الله نخدموا معكم. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم، وإلا عجبكم بارطاجيوه مع العائله، وما تنسوناش اخواتي باللايكات وتفعيل الجرس. وبالصحه والراحه، والسلام عليكم ورحمه الله.